يا صباح الخير، هلو هلو، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ مشتاقة لكم كلش هواية. يلا نبلش بالفيديو بالاول بالصلاة على النبي، اللهم صل على محمد وآل محمد. ونبلش يومنا من الصبح، من الصبح دوام وبادي وتعب وامتحانات وحياة وروتينات وحبشكلات، كل شيء كل شيء متوفر في هذا الفيديو، في هذا اليوم الجميل كل شيء متوفر. المهم حبايب قلبي، شخباركم؟ اموركم؟ صحتكم؟ عافيتكم؟ بنات، صار لي فترة استخدم هالمبيض مال الاسنان. اكو يعني مشهورين، okay، على الانستغرام سووا عليه اعلان، تمام، انا صراحة اثق بيهم، فرحت واشتريته. هو ب25 package هذا مال اسنان ب25. فبناتي يجنن، يسوي تبييض مال اسنان يخبل. يعني انا اقولش مو من اول استخدام، لازم تستمرين عليه باليوم مرة واحدة، مرة واحدة تسوينه. انا اسويه مرات، اذا ما اسوي بالليل اسويه الصبح، فمستمرة عليه. بس احس اكو تبييض بالاسنان يخبل بنات. يعني تعرفون اني محتاجة جلسات للاسنان، بس انا حاليا ما عندي وقت انه اروح أنا اسوي اسناني. فشو اسوي؟ سويت جبت من هذا ال package مالت الاسنان. بس صراحة غير لا يخبل، جديات يجنن. okay، بس بعدين خليني اشوف مفعول اكثر واكثر حتى بعدين اقول لكم يا page انا جبته، حتى اللي ما يقدرون يسوون تبييض الهوليود وهاي السوالف والحبشكلات اخليكم تشترون من يمه، تمام. بس خلوني شوي فتره. اي، المهم صعدت فوق، قاعد صليت، قعدت تقاوي، حضرت لها ملابسي. الجو شلون الجو يبو طيب الآ يعني شنو باردة باردة، ثلج مجرش مجرش، ماشي ماشي. فسويت هاني على ما تقعد تقاوي، عندي وقت، قعدت جوعانة، قالت ما طماطة وبيض. أنا سويت استغفرت، وصلت للألف، 1000 وهيجي، okay، قلت الحمد لله والشكر. خلصت، قمت سويت طماطة وبيض، okay، وشاي حار وصمون حار. صراحة أنا ما عندي صمون، صمون هو هي يمكن صمون ونص، يمكن صمون ونص عندي، الله لا يكذبني، راح أشوفكم إياها همين، تمام. حبيت يعني مثل ما يقولها، أول مرة تقاوي تطلب من عندي إنه أسوي لها ريوق طماطة وبيض، لأني صراحة ما تريق نهائيا. والسؤال الأزلي اللي صاير بالتعليقات: تقاوي شلون ضعفت؟ إذا أسولف لكم على تقاوي شلون ضعفت، يعني أنا أقول لكم تقاوي حرمت نفسها من كل شي، من كل شي، من حلويات، من الأكل. قامت تاكل، أنا أقولكم مو وجبة واحدة، لا، ربع وجبة، ربع وجبة باليوم، تمام. وبس أنا أقولكم لا، هي عود مال قطعة عود الشبس والبيبسي، لا ما قطعته. بس أنا أقولكم قطعة الأكل فرد نوب. يعني هو باليوم قلت لكم تاكل ربع، ربع يعني ربع أكلة، يعني ما تاكل لا أكلة كاملة ولا نص أكلة، ربع أكلة باليوم مرة واحدة، تخيلوا. والأكثرية، الأكثر يعني، okay، إنه قامت الدرج مالتنا مال البيت تلعب عليه رياضة، تصعد ركض تنزل ركض، تصعد ركض تنزل ركض، وتحسب 50 مرة، 100 مرة وتبطل، تخيلوا. بس خطيب البداية صار عندها تشنجات كوما ببطنها، بظهرها. يعني انا اقول لكم صدق قصة ويا نفسها. عود عبالكم انا حاكيه وياها؟ لا لا والله ابد، لا حاكيت لها ولا قلت لها ماما سوي diet ولا قلت لها ماما لعب رياضة، ابد والله، مخليتها كلها براحتها. بس هي ما ادري جتي يعني مثل ما يقول هيجي يعني ما ادري حد كافخها على راسي قال قطع الاكل، بس هي جت فرد نوب. يعني سبحان الله والله، حتى ذكرها بالعطله، يعني مو بالمدرسه، فبحتها وقطعت. يعني بحيث حتى تخيلوا حتى صديقاتي والمعلمات كلهم متفاجئين بيها: تقاوي شبيش؟ تقاوي شبيش؟ ليش هالقد ضعف؟ معلماتها: انت شو مسوي هالقد ضعفانه؟ شنو صاير وياك؟ والله يسألوها، لان صدق سبحان الله تقاوى من النوع كانت سمينه، بحيث كانت يعني ما شاء الله ما شاء الله عليها، كانت رقبتها مطبقة من السمن، بس هسه لا ابد، كلش تقوى صايرة. okay، فسوت مثل ما يقول اصرار واراده. شوفوا الاصرار والارادة شو يسوي. والله اصرت على روحها انه بعد ما تاكل، وصدق بعد ما اكلت فرد نوم وخلاص، هاي هي، لا سوت شيء ولا يعني اكثريتهم قالوا لي انه مسويه قص معده. لا اسم الله بنات، شنو السالفه؟ والله تاكل اكل معزتها ما اسوي لها. المهم دخلت عمليات، وبعضهم يقولوا لي شو ايش تشرب ايش تسوي. انا اقول لا شربت شي ولا سوت شي نهائيا، كل اللي سوته هي انه قطعة الاكل فرد مرة. قلت لكم تاكل بيوم ربع اكله، يعني خاشوقة خاشوقة خاشوقتين، وقامت تصعد درج وتنزل درج ركض، يعني تصعد ركض تنزل ركض يعني. بس شوفوا صدقوني سووها okay، وخلوا عندكم اراده واصرار، صعدوا درجه ونزلوا درج ركض بركض، شوفوا شلون راح تضعفون مثلها، والله العظيم حتضعفون، لان تقاو كان سمينه، بس هسه من ضعفت لا ما شاء الله. okay. وبعد شنو ها، واسم الله اسم الله اسم الله عليها يمه، اسم الله عليها ان شاء الله، واسم الله على اللي يسمع انه بيها سكر بيها شي البنية، يعني اكو بيهم بنات بالتعليقات ايش بيهم تقاو ايش بيها تقاو هيجي ضعفانه، شلون هيجي ضعفت هيجي بسرعة وهالسوالف، عبالهم بيها شي. اسم الله يمه اسم الله عليها وعلى بناتكم وعلى اطفالكم، لا كل شي ما بيها، كل شي ما بصحة وعافيه سالمه سليمة الحمد لله والشكر. بس قلت لكم هي عندها كان يعني مثل يقول اراده واصرار انه تضعف، وصراحة خلتها براسه وخلتها براسي، يعني انا عندي تقوى اذا خلت شيء براسها تسويه من الاخير. okay يعني اي شيء خلتها براسه غير هذا هو كن فيكون كن فيكون عندها. اي حبايب قلبي وجاوبتكم، هم قولي ما جاوبتشن ها، لان بالتعليقات اكو لا ام تقاوي ما تجاوبنا، ام تقاوي يعني شو نسالها وشنو نقول لها ما تنطينا. اذا ال page شلون اذا تاخذ فلوس من ال page تنشر ال page مالته، اذا ما ماخذ يمه ما تنشر page، تقول ما اعرفه. هاي برحه واحدة بالتعليقات ايش كاتبت؟ عزا النور ايش قد حكيت ايش بيك؟ شو اخذت الوادم حاصل فاصل، طيهم فكه يتنفسون يشوفون الفيديو، يا ايش بيك ما شايفه حكي؟ اول طيحت الحكي شنو؟ شوفوا بنات انا اجيكن بلهفة، اجيكن هيجي بشوق وحب وهيجي اشتياق، احب اسولف وياكن، خاصة بالتعليقات فديتشن يوم بالتعليقات غير يوما ايش قد احب سوالفكن، اموت على سوالفكن. المهم بنات صدق نسيت، يلا اريد مثل ذاك الفيديو التفاعل مالتي اللي يخبل. okay يلا وصلونا ل20,000 like، تمام. يلا الكل يشارك هذا الفيديو والكل يخلي لايكات لهذا الفيديو، وصلوا لي 20,000 like، 20,000 لا نور 20,000 like. تمام بنات، تمام تقدرون انتم قدها، يعني شنو سالفتكم بنات؟ يلا 20,000 like بنات، شنو هاي؟ يلا حبابات شاركوا بكل مكان، خلي الكل يخلي لايكات. تمام. اي سويت اني باعوا، خليت اللحم على النار ماشي، كل شي ما عندي، صعدت فوق قلت اليوم شنو اليوم شوية ها الشموسة حلوة تخبط، صعدت بالسطح، يعني مال الواحد يشيل فراش، مال الواحد يشيل فراش هيك، يعني واحد يرتاح، ترتاح نفسيته، يحس بالطاقة. انا اذا حد احس بالطاقة غير اشيل الفراش مال البيت، يعني شوفوا حتى البطانيات مال البنات شريته، واحد شريته على محجر والثاني شريته برا، وهاي القطع هم شريتها هنا على محجر، فكنسيت مسحت مسحت الغراض الجام ما ادري شنو، الصراحة غير صارت تلمع لمع. ايش قد عاجبني اخليها هيك وما افرش الموكيت، والله كلش عجبتني. بس لين عندي رقاوة تلعب بالعابها okay، فتقعد عليها وتلعب. اي وين وصلنا؟ ها وصلنا لهاي البنية ام تقاوي على البيجات مال التخم. والله العظيم قبل لا نشيل بهذا البيت، اني فيسبوك ما عندي، ابو تقاوي عنده الفيسبوك. منو شافين ابو تقاوي؟ زين ابو تقاوي شنو اللي خصه حتى انه يحفظ ال page واسم ال page؟ طلع قدامه page، okay والله طلع قدامه page مال الاستخام وهاي السوالف، عجبني قال لي هاي وهاي وهاي. والله ما شفت الاسم مالت ال page، والله ما شفت الاسم مالت ال page، ولو شايفته انطيكم اسمه. ما يعني مثل راح ياخذ من يمي نص، راح ياخذ من رقبتي، راح ياخذ من رجلي، والله ما ادري. غير اذا اعرف اسمه راح اقول لكم اياه. ليه دام تسيئون الظن حبيباتي؟ بعد طولي وهلو طايفة، لا تسيئون الظن، ان بعض الظن اثم. ليش تاخذون اثم من نفسكم حبايبي؟ يعني انتم ظالين تحجون سيناريو وحركات وحبشكات وتاليته غير اطلع انا اباوع على التعليقات صدق اخرب ضحك. بس انا جاوبتها الصراحة البنية خطيه كسرت خاطري، يعني قلت لا تسيئين الظن، يعني انا صراحة ما اعرفه، لو اعرفه كان سكتت عرفت ايش تحكين براسي، يقول ايه خل تحكي هي ورا ال keyboard تحكي، بس والله ما اعرفه، والله ما اتذكر اسمه. ها وهاي الموكيتات بنات البوهيمي ماخذتهن من ماركت شوب، ماشي ماركت شوب اللي اخذت من يمها هاي المكنسة الوردية همين اللكزس مالتي ماشي. هذني كلهن جابت لي اياهن خلال 15 يوم، خلال 15 يوم وصلني. ليش؟ لان هن شحن من تركيا، فهي تجيب كله شحن من تركيا، يعني هي ما تجيب مثل ما نقول شغلات من ال page مالتها، لا، شحن كله من تركيا، تشحن لكم وتجيبه لكم الباب البيت. بس شنو؟ غراضها كله اصلي، صح هي غالية بس كله اصلي، يعني الحاجة تدوم وياك. افتهمت علي؟ افتهمتوا؟ اي. المهم يا حلو، اليوم شنو عين الغدا؟ اليوم بامية على ضلوع. شلون بامية؟ حسويكم اياها هيك، شلون شي يسمونها بالله؟ تنغنغ دهن. اي، تنغنغ دهن. طبعا ما خليت دهن هواية لان هي اصلا بيها شحم، هاي اللحماية بيها شحم يعني، فراح تصير دسمة، واهم شي هي بالبانية دسومة. لا تجين تسوي لي مال diet، okay، سوالف ال diet خلوها على صفحة. لا، البانية هاي بيها دسومة خطيرة، ترفع من بلشنا تمسلت، ترفع من الكوليسترول، كوليسترول. منو هذا؟ والله يا ربي شو اسمه؟ كوليسترول، والله عيب، والله فشلي، والله فشلي من جن، انا كلش اخجل من جن، ترى كلش اخجل من جن بنات. المهم عفوني عفوا. المهم هو يصعد الدهن بالجسم. زينة وين زينة؟ تحياتنا كل وحدة اسمها زينة، بس هاي اصلا ما طلع من راسي الحجية من الصيح زينة، خراب ابليسها، يعني ما اعرف شنو هاي من حنجة زينة، شلون زينة؟ اعتذر على الصوت، بس هي هيك الصيح. بشروني طلعت زينة من راسكم لو بعدها براسكم؟ بس قولولي. اي بنات، وخليت الغداء على النار على ما يستوي، قلت خل اجي مثل ما نقول الملم الهول، لان الهول كان ما مرتب. okay، فكملت الغرفة مالت النوم مسحتها، كملت المطبخ هم مسحته، اجيت على الهول همينه قلت امسح الغراض واكنسه، حتى شنو هم امسحه، وهم يعني بعد فرق نوم اطلع للطرمه اكملها اغسلها خلاص بعد، لان الطرمه عندي لازم يوميا تنغسل حتى شنو يبقى البيت كله نظيف. اذا طرمتك مو مغسوله ما تحسين بالنظافه ولا تحسين البيت انه نظيف، لا ابد. انا هذا احساسي، بعد شنو احساسك ما اعرف الصراحه، بشروني وخبروني على احساسي، على احساسكم الجميل. اي اخر شي شنو نختمها؟ اكيد الختاميه الجميله اللي تخبل، اللي مثل وجوهكم، اللي هو المعطر. اهم شي هذا، اهم شي بعدين انه لو تبخرين لو تعطرين. صدقوني هذا المعطر صار قد عندي هالقد ما ريحته طيبه، استعز بيه. ذاك اليوم سوت خليت بيه مي شويه، والله بنات خليت بيه مي شويه، بس لا عبالكم بعد ما بيعطر، لا لا بيعطر، بس ريحته طيبه والله ريحته طيبه، بس اطلع اللي اجيب من يمه. طبعا هو بالمول انا اخذته ب10، ماما طلعت برا عاملت عليه ب5، يعني هو المفروض سعره ب5 صح ولا مو صحيح؟ بس بالمول لا، قطوني ب5، قطوني. اي المهم شوفوا لي المارقة بشرفكم، بشرفكم طباخة لو مطباخة. okay انا هاي طريقتي بالبانية، الطباخات الشيفات تحياتي الكن، لا تجي تحكن علي، دير ما تجي تحكن علي. المهم التمن صار يخبل، ما ادري شنو مرقة كاملة، طفيته ترتاح، يعني ما ترتاح تصير كلش طيبة، بعد تدخن زيادة، يعني تدخن زيادة. المهم انا دا اصور لكم عند على اساس البردة، شوفوا اشوفكم الهواء العالي والبارد. ترى شو وقفت والله فشلتني هاي البردة. اي المهم جابوا دقاوي، وجت دقاوي وما ادري شنو، قلنا خلينا نقعد بعد شنو نتغدى. هذا الغدا زين صح، وسهمكم وسهمنا العافية. فرتبت لهم السفرة. يابا تمنيتها لهلكم هاي، وهاي اللقمة راح اكلها بالنيابة عنكم، لان البامية لذيذة لذيذة، فألف عافية علينا وعليكم اكيد. هسه احنا شنو راح نسوي بعد؟ اكيد حنكمل الغدا، okay؟ وورا الغدا حتى شنو؟ ناخذ استراحة. شو يسموها؟ استراحة مقاتل، استراحة او نكافئ نفسنا بعد هاليوم هذا الجميل. القهوة، okay، والروقان، تمام، بس بدون كتاب مع الاسف الشديد. انا ما احب الصراحة اقرا كتاب نهائيا. اقرا اقتباسات اي، بس ما اقرا كتاب الابد. بالاقتباسات انا كلش احبها، كلش احبها. okay، نهدئ المزاج ونروح شنو؟ نشتغل. نبلش بطلباتكم اللي تخبل. طبعا اني حاليا، okay، عندي page، اللي ما يعرفون، عندي page انه اوفر بيه شغلات اني احبها، مثلا خاصة للشعر، اكثر شي للشعر، okay. بس الحمد لله والشكر كل الباكجات اني حاليا خلصت، باقي فقط قطع، يعني قطعة لو قطعتين، لا من ايه قطعتين باقيات عندي. ال package ال Black Caviar اللي هو السحر للشعر، okay، يعني يسوي شعرك من اول يوم زبد، يخبل بنات، يخبل الشعر. هو معالج، package كامل من شامبو ومكيف ومعالج يتكون، فيجنن للشعر، يجنن، يحيي شعرايتك، يسوي شعرك مي حرير. فاني هذا وفرته الحمد لله والشكر بال page. وصح هو سعره شوية غالي، بس صراحة سعره بي مثل ما ترحين تسوين معالج treatment بالصالونات، اني جبته وفرته لكم ببيوتكم افضل، okay، حتى الكل يقدر يستخدمه. وش اسمه، ذكروني بنات، ها، واكو هواي بنات بالتعليقات كاتبين. باعوا بنات، اني ما محتاجة انه حتى اشتغل، هاي وحدة، okay. انا ما محتاجة الحمد لله والشكر، زوجي مكفي وموفي ببيته، okay، مكفي وموفي ببيته، فانا ما محتاجة انه اشتغل. بس اني احب اصنع شي لنفسي، احب انه جوز باكر عقبه اصنع يعني الشامبو اللي اني اريده، يكون باسمي، شي يكون الي رمز بهاي الحياة، حتى لو يكون صغير، حتى لو يكون صغير، ما دام اني احبه خلاص هذا هو. بنظري كبير، بنظرك صغير، مو مهم، بس ما دام بنظري كلش كبير اني احبه، اموت عليه، okay. يعني هواي تجين تعليقات: هاي امهات، شلون امهات القنوات صايرات يبيعن ومدري شنو. صدقوني ماكو احلى من الحركه، ماكو احلى من الشغل، يعني من يصير عندك مصدر رزق خاص بيك، هذا انتي مثل ما يقول صدق wow، والله العظيم شي انا احس بفخر، فخر بنفسي، انا افتخر بنفسي، كلش افتخر بنفسي. فالحمد لله والشكر طلعت طلباتكم البارحة، وان شاء الله رب الف عافية يستخدموها، واكيد ريفيوهاتكم جاي انشرها على ال page، okay. وان شاء الله بشهر الثاني محضرت لكم مفاجآت ومنتجات خرافية، انتظروها الشهر الثاني ان شاء الله. المهم ثاني يوم هنا كانت خالتي يمنا ام زوجي، وكانت تقوى قاعدة يمها تسولف وياها، okay. وكان يوم صباحي، فهم راحت تقوى للدوام، وانا وين راح اروح؟ راح اروح ارجع انام لين ميتة ميتة تعب. bye bye، تصبحوا على خير.